اقول لك شنو، وين المسلمين وين الكفار؟ ذول لابسين ابيض. شنو بطالة لبن؟ وولد وليد وأنا. اقول لك شو هذا يصيح؟ شنو ماكو واحد يلط على حلقة بعلي لو انا موجود هناك؟ صنديحة اسكت، خل نباوع بعلي قعدونك على السيف. خاب الجيب ولك. طب لهم ابو الحسنين بعلي راح يسوي كنتاكي. ايوه علي. ولك تعاركوا. بعديد ابو الحسن بعلي شق راسه بالنص، مو قلت لك راح يسويهم كنتاكي. يا اخي هذا عبيده ما ادري شو اسمه، فشلتنا قدام ابو لهب. اذا ما تعرف تحارب المن جاي. ولك انجب، هذا عبيده بن الحارث بن عم النبي. اي بس مو قوي. صنديحة. مكيف راح العب بوبج انا. يلا باي. روحه بلا راجع راسك كنا خرزة.